السلام عليكم، أهلا بكم مشاهدين الكرام. كشف كريم سليمان وكيل أعمال المدرب البرتغالي جوزيه جوميز كواليس التعاقد مع نادي الزمالك لتولي المسؤولية الفنية للفريق الأبيض في الفترة القادمة. وقال سليمان في تصريحات لبرنامج كان عبر قناة أوين تايم سبورت: جوزيه جوميز رحب جدا بمفاوضات الزمالك في البداية، وهو على معرفة كبيرة بالنادي ولديه طموحات كبيرة، والمفاوضات لن تستغرق أكثر من 5 أيام. في تواجد حسين لبيد وحسين السيد وعمرو أدهم، والأمور تمت ونتمنى له التوفيق. وأضاف جوزيه جوميز على معرفة تامة بظروف النادي، أول تمرين له قد يكون السبت أو الأحد القادم، والصفقات بدأت قبل التفاوض معه، ولكنه سيتعرف على الفريق من خلال التدريبات. هو سبق له تدريب متعب والحضري ومصطفى فتحي في نادي التعاون السعودي. وواصل: الأهلي تفاوض مع جوزيه جوميز في 2018 وكانت كل الأمور قد تمت، ولكنه تعرض لظروف عائلية بأكثر من حالة وفاة، لذلك اضطر لرفض العرض والبقاء في البرتغال. واختتم: مصير المعتمد جمل سيتم حسمه خلال الأيام القادمة، وهناك شرط جزائي في العقد ما يعادل 2 شهر تقريبا، وإلى لقاء جديد. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.